يلا حبايبي، اقروا الفاتحة ونرجع للحل. قلت لك الفاتحة مو البقره. استاذ ما تحكي، لكم انطونا مجال، مستهترين، انطونا مجال. وادري بيكم ما راح تعيدون، فاني مسحتها واعيدها غصبا ما عليك تشوفها. واذا صرت لوتي وسرعت المحاضرة، فانت راح حتى لو سرعها راح تشوفها بالتصوير البطيء. هذا اسمه، هسه انا اكتب لكم الجدول كامل طبعا. هذا اثيلين ثنائي امين، قلنا عليه قبل شويه. هذا ثنائي مثيل جلايوكسيماتو، هذا كربوناتو، هذا نتراتو. بيب بيب.